من جيد الحرير، وجمعها سرق، كما في النهاية في غريب الحديث والأثر. وقد ثبت في صحيح البخاري عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: أريتك في المنام مرتين أرى أنك في سرقة من حرير، ويقول: هذه امرأتك فاكشف عنها فإذا هي أنت، فأقول: إن يك هذا من عند الله يمضي، يعني يجري يحققه، وقد تحقق هذا. فكانت عائشة من أفضل أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم، تزوجها، بنى النبي صلى الله عليه وسلم بها وبنى بها، وتزوجها في شوال. وكانت عائشة كما في صحيح مسلم تفاخر بهذا الشهر. لماذا؟ لأن شهر شوال شهر عيد، وقد حصل زواجها في شهر عيد، فيكون كما يقول العامة في العيد عيدين. ولهذا الذين يتزوجون في شوال العيد عندهم عيدين، يعني عيد الفطر وعيد زواجهم، وليس هذا طبعا بالمفهوم والمقتضى الشرعي، لكنه على مستوى الحدث الذي في حياة الإنسان ويكون له أثر في حياته. في شهر شوال تزوجني رسول الله، تقول عائشة رضي الله عنها، في شوال، وبنى بي في شوال، فأي نساء العالمين كانت أحق عنده مني؟ قالت: وكان عائشة تحب أن تدخل نساءها في شوال، لما يجيها أحد من مولياتها أو من تحت يدها أو يشاورها ترى أن تزوجها في شوال. ولهذا حتى الآن الزيجات أكثرها عند بعض الناس في الأعياد وفي شوال، وفي هذا تأسل للنبي صلى الله عليه وسلم في حديثه ونكاحه من عائشة، وليس هذا أمرا لازم، فالزواج في أي يوم من أيام العام سائغ. في صحيح البخاري رضي الله عنه ورحمه عن عروة بن الزبير قال: توفيت خديجة قبل مخرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة ب3 سنين، فلبثت 2 سنين أو قريبا من ذلك، ونكح عائشة فلبث 2 سنين أو قريبا من ذلك، فنكح عائشة وهي بنت 6 سنين، ثم بنى بها وهي بنت 9 سنين رضي الله عنه. وهذا ما قالته عائشة في السنة الأولى من الهجرة وعمرها 9 سنين، ولم يتزوج بكرا غيرها. في هذا فقه من فقه هذه الرواية، جواز تزويج الصغيرة إذا رشدت وعقلت. طيب كيف اليوم الآن يرون أن زواج الصغيرة، أو قد يرى أن زواج الصغيرة ليس بمناسب؟ نعم، نقول أي الناس كعائشة في عقلها وعلمها ومكانتها رضي الله عنها، فكانت بل النبي بمعنى أملك، تزوجها يعني أملك الملكة العقد، وهي عمرها 6 سنين، ودخل بها وبنى بها وهي عمرها 9 سنين. وللعلماء في تخريج ذلك تخريجات، منها أنها كانت وهي في 9 سنين بمثابة المرأة التي لها بلغت وكثر منها العقل، أصبحت يمكن كامرأة 20 كعمر 20 سنة في عقلها ورشدها ومكانتها وقدرتها على تدبير أمور منزلها وبيتها الذي هو بيت النبوة. وقيل إن هذا إجلالا وتقديرا لصاحبه أبي بكر رضي الله عنه، وقيل أيضا إن هذه خصوصية للنبي صلى الله عليه وسلم. ولهذا ممكن أن يسوق اليوم أن تزويج الصغيرة ليس
المختصين أن زواج الصغيرة قد يكون ليس محققا لإنشاء الأسرة التي يطمح أن تؤدي رسالتها في خدمة دينها وألا تكثر نسب الطلاق وما إلى ذلك، فلولي الأمر أن يسن الأمر في ذلك على حسب ما يحقق المصلحة. فلو رؤي في عصر أو مصر تزويج النساء في عمر معين فذلك ما تقتضيه المصلحة والنظام، لكنه لا ينافي الشرع أيضا، ولا ينافي أن الإنسان له أن يزوج موليته فيما دون ذلك، لكن هنا يحكم فيها المقتضى الشرعي والمقتضى النظامي تحقيقا للمصالح الشرعية التي يراها ولي الأمر في كل عصر من الأعصار. وحكم الإمام في الرعية منوط بالمصلحة. قال ولم يتزوج بكرا غيرها، هذا دليل فيه على أن الأولى زواج البكر. قال النبي صلى الله عليه وسلم هلا بكرا تلاعبها وتلاعبك، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج كل نسائه ثيبات وأبكارا، دليل أن ذلك جائز وأنه لا عيب في الثيب، وأنه ينبغي لها أن تتزوج وأن يتقدم لها الرجال. وكم من ثيبت وهي صغيرة أيضا ولم يكن لها أولاد، فمن الحرمان لها ألا تتزوج. من خصوصيات عائشة أنه تزوجها رسول الله بكرا ولم يتزوج بكرا غيرها. وفيه دليل على أن المفتاتين على رسول الله صلى الله عليه وسلم في زواجه التسع أنه رجل شهواني وأنه يريد الشهوة والمتعة، حاشاه صلى الله عليه وسلم، وإنما كل زيجاته لحكمة يعلمها الله وحكمة ومصلحة أجراها الله لنبيه صلى الله عليه وسلم، هذه في مكانتها وتلك لتقدير أهلها وقومها، بل وتزوج أحيانا من غير المسلمات كما تزوج من صفية بنت حيي وهي أيضا كانت يهودية الأصل. فزواجه لحكم، ولا يجوز البتة أن يتهم الجناب المصطفوي والمحمدي بأن زيجاته كانت لمجرد الشهوة، بدليل أنه ما تزوج بكرا إلا عائشة رضي الله عنها من سائر نسائه. نعم، وهذا مما افتخرت به عائشة رضي الله عنها ويحب لها. وما نزل عليه الوحي في لحاف غير لحاف عائشة، يعني في بيتها، في هذا البيت الذي هو مجاور لنا في الحجرة النبوية، ونحن على مقربة منها حسا ومعنى وتصديقا وحبا لهذا البيت النبوي الذي أنشئ من أجله أعظم حضارة عرفها تاريخ البشرية في الخير والأمن والعلم والسلام والاعتدال والاستقرار. في الصحيح عن عائشة رضي الله عنها قالت قلت يا رسول الله أرأيت لو نزلت واديا وفيه شجرة أو شجر قد أكل منها ووجدت شجرة لم يؤكل منها في أيها كنت تريح بعيرك؟ شوف ذكاء عائشة، سألت النبي يا رسول الله تنزل في وادي فيه أشجار كثيرة وثمار قد أكل منها، لكن في شجرة ما أكل منها إلا أنت، أيها أحب إليك؟ الشجرة التي أكل منها الناس أو غيرك، أو الشجرة التي تأكل منها وترتع بعيرك فيها وحدك؟ قال في الذي لم نرتع فيها أو منها، تعني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجها بكرا ولم يتزوج بكرا غيرها.
وفي صحيح البخاري أيضا عن ابن أبي مليكة قال استأذن ابن عباس قبل موتها على عائشة وهي مغلوبة، قالت أخشى أن يثني علي. الله أكبر، شوف، وهي في مرضها لا تريد أحد يثني عليها أو يمدحها، هي أعلم بحالها عند الله وعند رسول الله صلى الله عليه وسلم وعند المؤمنين. قيل لها إنه ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن وجوه المسلمين، قالت ائذنوا له. قال كيف تجدينك؟ قالت بخير إن اتقيت. هذا يؤكد قراءة لستن كأحد من النساء إن اتقيتن، وهذا من ورعها وتواضعها رضي الله عنها وأرضاها. قال فأنت بخير إن شاء الله، زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم ينكح بكرا غيرك، ونزل عذرك من السماء. هذا أيضا دليل على أن الصحابة ومنهم هنا ابن عباس مقرون بمكانتها، بل كل الصحابة، إجماع الصحابة رضي الله عنهم يكاد يكون على مكانتها وجلالتها وفضلها.